السلام عليكم ورحمة الله. بالنسبة للتلاميذ ديال الإيتانسيل ديال السنة الأولى السبع دولي، يعني السنة الأولى من التعليم الثانوي الإعدادي اللي عندهم الإيتانسيل فيزيك، كنت حطيت التمارين ديال لي باج 48 47 48 حتى ل 55. وكان هاد التمرين هذا كنت حطيته في نظرا اللي كانت عندي نزلة برد، ما باقيش قدرت انني نكمل جميع التمارين. قلت كل صفحه غندير منها غير شويه. والتمرين 14 بالنسبه للصفحه رقم 47 كنت نزلته في المنتدى. كاين اللي ما عرفش المنتدى، وكان نزل تقريبا واحد الساعتين او 3 سوايع وتنمسح. الوغ التمرين رقم 14 هو انا غنجاوب عليه. نجاوبوا على التمرين رقم 14. غنفرق بين التمارين. exercice quatorze page 47 page 47. غنهز شويه باش يبان مزيان. alors التمرين هو هذا. التمرين شنو تيقول؟ Le tableau suivant donne les valeurs de la pression atmosphérique P en fonction de l'attitude. يعني l'attitude الارتفاع و la pression. هنا الارتفاع بالكيلومتر وهنا la pression ديال l'atmosphère. alors السؤال الأول، quelle est la valeur de la pression au niveau de la mer؟ au niveau de la mer باينه هنا في الصفر، يعني على هنا هاد لاتيتود هادي كنحسبوها على مستوى على الارتفاع ديالها على سطح البحر. هنا صفر، يعني لا بريسيون هي 1. غادي نجاوب باش تبان لكم الصوره مزيان. 1 la pression atmosphérique au niveau de la mer et là نقولوا vous احسن من A. P est égal à 1013 hectopascal. 1013 hectopascal. هذه هي l'atmosphère ديال la mer. 2. La question 2. Comment varie la pression en fonction de l'altitude؟ لاحظوا ما حدنا كنطلعوا في الكيلومترات ولا بريسيون كتنزل. ما حدنا كنطلعوا ولا بريسيون كتنزل. alors la pression atmosphérique diminue avec l'altitude. diminue يعني la pression atmosphérique diminue avec l'altitude. يعني كل ما كانت l'altitude كتطلع هو كيتنقص avec l'altitude. السؤال رقم 3 حيت فيها غير 3 أسئلة. Quelle serait la pression atmosphérique au sommet de Jebel Megoun? La pression atmosphérique au niveau ou bien au sommet
دو جبل مكون وكنعرفوا على ان لاتيتود ديال جبل مكون اي 4000 متر. شنو هي 4000 متر؟ تيغالا متر 4000 متر. هنا المتر متر ديكامتر هكتومتر كيلومتر، سيتادير 4 كيلومتر. و 4 كيلومتر هي 4 كيلومتر هي 617. دونك بي لا بريسيون ديال جبل ديال الاتموسفير في او سومي ديال جبل مكون هي 617 هيكتو باسكال. هذا هو التمرين رقم 14. ووعدت التلاميذ البارح دخلوا عندي قالوا لي التمرين 14 ما بقاوش لقاوه في المنتدى. اذا ها هو التمرين. وكنت حتى المنتدى حطيت فيه التمرين رقم 15 بالنسبه لاباج 37. هاد لاباج 37 غادي نعاودو حتى هو باش تعرفوا الطريقه كيفاش درت. 37 تمرين رقم 15. تمرين رقم 15 عطاونا ان ميلونج ديال ا اي بي دي دو ليكيد ياك. هذا 30 مليلتر وهذا 20 مليلتر. الوغ الكالكول ديال لا ماس ديال الميلونج الكالكول ديالها سهله. شنو هي لا ماس؟ قلنا لا ماس هي لا ماس فوليميك فوا لو فوليوم. هي لا ماس فوليميك فوا الفوليوم ديال ا بلس لا ماس فوليميك ديال بي فوا الفوليوم ديال بي. الفوليوم ديال بي 20 في لا ماس فوليميك ديالو هي 0.9. لا ماس الفوليوم ديال ا هو 30 على لا ماس فوليميك ديال ا. حسب درت الكالكول هي 42 غرام. والسؤال الثاني قال لك ديدوير لا ماس فوليميك دو ميلونج. لا ماس فوليميك ديال الميلونج هي لا ماس الميلونج اللي لقينا على لو فوليوم ديال الميلونج. لو فوليوم ديال الميلونج هو 30 على 20 هي 50. لا ماس فوليميك لقينا هي 42. دونك غادي نديرو غير عمليه حسابيه. 42 على 50 عطاتنا 0.84. يعني غو ديال الميلونج هو 0.84 للي تيسولوا على التمرين رقم 15 لاباج اللي هي 37. هما التمارين بجوج. نحاول ما امكن نرفع. ها هو 37 كله. وهذا هو اكزرسيس 14 باج 47. وهذا كاين لي زيكزرسيس زعما تنقول بلا ما نحطهم لانهم تيكونوا في المتناول ديال الجميع. دونك هذا هو ليكزرسيس 14 و ليكزرسيس 15 ديال لاباج 37. وشكرا جزيلا على التعليق ديالكم التحفيزيه. وكنتمنى انكم تبارطاجيو القناه مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا حتى هما. وشكرا لكم.